Bonjour chers élèves, les élèves de la première année. Bien, كنا شفنا في الفيديو السابق évaluation 1 semestre de texte, compréhension et langue. D'abord نشوفوا la suite, la deuxième évaluation production écrite. كما كتعرفوا أن l'évaluation de français مقسومة على جوج، بدل ما نجمعها قسمناها على جوج. texte, compréhension, langue, communication. والساعة الثانية كتكون فيها production écrite. Vu que le niveau ديال les élèves ما كيجيبوش نقط مزيان، نورمالمون كيكون اكزرسيس واحد نورمالمون هي كيقول لك كتب، بما ان بور ايفيتي لو زيرو كنتفاداو الصفر كنعطيو تمارين باش الانسان يجيب النقط، باش يجيب واحد 7 ولا 8 ولا 10. دونك الاولين كيكونوا ساهلين، الثالث كتكون فيه لا برودكسيون كيت. انواع التمارين كيعطيك نص دا ثغرات كمل بالكلمه المناسبه، او صل بسهم اباريمون، او ريكونستيتيوشن، او إعادة ترتيب remise en ordre كترتب أحداث نص أو مراحل سفر أو bien. نشوفوا premier exercice. Donc évaluation 1 bien 1 semestre de production écrite. Exercice 1 texte à trous نص دا ثغرات بها ثقب يعني غتكمل الفراغ. Complète le texte ci-dessous par le mot qui convient. أتمم النص الأسفله بالكلمة المناسبة. قبل ما نكتب الكلمة خاصني نشوف اللي سابقها، واش غيكون اسم أو نعت أو فيرب. خاصني نفكر مزيان. عندي له يعني راه مذكر، لا يعني فيمينان، لي يعني اسم جمع، عندك الابوستروف يعني بادي بحرف فويال سواء ا سواء او. بيان عندك نو زافون مونجي يعني غتكتب مونجي لأن عندك نو زافون بارتيسيب باسي. خاصني نعرف قبل ما نكتب، خاصني نفكر مزيان. لي مو هما هادو inoubliable لا تنسى، جمع adjectif pluriel. أحداث لا تنسى، خرجات لا تنسى، هدايا لا تنسى. يو عندها معنيين، هو لعبة ديال الأطفال، واحد اليويو كيكون واحد الخيط واحد اللعبة. يو هي زغاريد دي يو سو سون دي كري دو جوا، دونك صرخات الفرح. وي مونومون مآثر، صومعة حسان، الكتبية، المنارة، سو سون دي مونومون هيستوريك تاريخية. ديسيديون قررنا، ديسيديون أنا عندك او ان اس، شنو هو الفاعل؟ فو بيان نو بيان توا بيان تو بيان إيل، باينة. بلاس، لا بلاس يعني مكان ويعني ساحة. لا بلاس ماريشال أكازا، لا بلاس تقسيم أون تركي. بلاس أوتوكار وسيلة نقل، نون ماسكولين سينغولي. كونتون فرحانين، سي ان ادجيكتيف بلوريال. روتين، لا روتين يعني شي حاجه كتعاود، كنقولوا الروتين اليومي، كاين دابا كيديروا في اليوتيوب روتيني، دونك روتين لا روتين فيمينا. فاتيغون متعب، متعب، فاتيغي متعب، سي ان ترافاي فاتيغون عمل متعب. جو سوي فاتيغي انا متعب. ايتي اما الصيف واما لو بارتيسيباسيون دو فيرب اتر، هنا كيعني الصيف، كنتكلموا على الصيف. بيان ال ابوستروف ديرنيي الماضي الفايت، هنا مذكر يعني شنو تكتب. وباش غيبدا بحرف فويال ا او يو او اي ايغريك، دونك سوا لوتوكار بيان ليتي. لوتوكار ديرنيي قراو ولا النص. ديرنيي موا اي مي بارون انا واباء والديا نو بارتير الانطلاق الى واحد المكان. بغيتا envie de casser باش نهرسو لا et voir mes grands-parents. هذا فين كاسي لا شي حاجه كتعاود يوميا، المشاكل ديال اليوم الحياه. وي pour ce oui et voir mes grands-parents. الهدف الثاني رؤيه اجدادي. une fois arrivé بمجرد وصولنا ما grand-mère possède يعني هنا اسم فاعل فعل مفعول به جمع سواء مذكر سواء جمع مؤنث. دي دو جوا شي حاجه ديال الفرح، شي حاجه ديال الفرح. انسان باش يعبر على الفرح اما كيغني اما كيشطح اما كيزغرد. وي لو لوندومان نهار من بعد، سافرنا نهار 5 نهار 6 سافرنا نهار 2 نهار 3. لو لوندومان ماتان في الصباح نو بارتيم فيزيتي انطلقنا لزياره لي شي حاجه جمع اماكن. هيستوريك تاريخيه راه باينه. اون بري دي فوتو اخذنا صور على الفنا. واش الفنا واش هي ساحه بلاص او فقط كاينه هنا او بيان روتين سي باينه. بوي نو رونديم ا المناره، وبعدها ذهبنا الى المناره.
Après, même si le voyage était مهما أن السفر كان أنا غادير adjectif nous nous étions كيفاش كنا واش كنا ما كتنساوش كنا فرحانين او بيان يعني غيتبع adjectif soit inoubliable soit content واش كنا فرحانين وكنا لا ننسى nous étions très car on passa des moments لأن دوزنا أوقات des moments هذا جمع أوقات كيف هي comment sont ces moments لا تنسى inoubliable هي أوقات فرحة غادي نشوفوا الحساب طيب بيان après une semaine بعد انقضاء أسبوع نو بريم أخذنا باش نرجعوا للدار أخذنا وسيلة نقل نو بريم راه باينة غتبدا بأ ولا أو ولا أو فويال وسيلة نقل لافيون لوتوكار دونك افيون اوتوكار اللي نبدا بأ اي رونترام شي نو ودخلنا للدار رجعنا للدار دوزيام اكزرسيس هذا ساهل سي تري فاسيل remet en ordre les étapes suivantes ملي كتبغي دير خرجة عندنا واحد 4 مراحل retour العودة إلى المنزل préparatif التحضيرات arrivée الوصول départ الانطلاق يعني غترتب شكون الأولى الثانية الثالثة الرابعة هذا اللي شوية كيلقاو فيه التلاميذ المشاكل كتسمى الدابة السوداء ديالهم سي لا بيت نوار بوكو دو ليف روند لا كوبي بلونش كيردوا لك ورقة خاوية كيكتبوا فقط سميتو وكنيتو لأن عنده مشكل في الكتابة Tu as voyagé ou fait une sortie واحد النهار سافرتي أو خرجتي raconte en bref عاود لينا باختصار يعني الأحداث المهمة فين تخرجتي مع من خرجتي علاش خرجتي اش شفتي اش درتي فين ترجعتي الإحساس ديالك اقتضاب مثلا هذا السفر دوزت أنا 15 يوم ما يمكنش أنا نكتب 15 يوم في شحال ديال الأوراق اللي غيقدوني ما يمكنش نعقل على كل شيء نكتب الأحداث المهمة غنستعمل لو باسي كومبوزي بيان لو باسي سامبل إلا بغيت نوصف غندير لامبا la parfaite. Maintenant, on passe aux réponses. Bien. Elle dernier. Le fait. شنو هو؟ الصيف الفايت، l'été dernier ou bien l'autocar dernier. باينة شنو نكتبوا؟ الصيف الفايت. Les vacances d'été dernière. Bien les vacances d'été dernière. Nous, moi et mes parents, أنا ووالدي nous أن نذهب إلى. هل قررنا؟ راه باينة هنا عندك ONS قررنا. كانت لدينا فكرة كذا nous avions l'idée de nous avions envie de هذا لامبارف شحال وحنا كنفكروا ماشي نو ديسيدام افقتي ما لقيتي ما ندير يلاه نمشيو دونك هما يعني بروغرامي كاين بلاني ليها كنقولوا دو بارتير فين غنمشيو هذا المكان بلاص مراكش دونك بارتير مراكش بارتير مراكش اصلا نجي اوبلي مراكش ديما كنساها بارتير مراكش اون فيو دو كاسيلا علاش سافرنا هاد المره شنو الهدف ديالنا شنو اهداف السفر كنهرسوا الروتين او بيان تعرف على اصدقاء جدد او بيان ريسبيري لير او بيان سو ريسورس بتجيب نفس جديد كاسي لا روتين اي فوار مي غران بارون اون فوا بمجرد ان وصلنا une fois arrivé ma grand-mère باش تعبر على الفرح جدرت زغرتات ما كنديروش اس دي يو دو جوا زغاريد الفرح كري دو جوا بوسي دي كري دو جوا بعدها لو لوندوما ماتان نو بارتي فيزيتي لي مشينا نزورو اش كتبيه المناره اش كيتسموا هادو كيتسموا مونيمون هيستوريك مونيمونتال كنقولوا واحد البنايه مونيمونتال يعني مأثر كبيره بزاف historique on pris des photos على الفنا شدينا تصاور فين ساحة جامع الفنا البلاص الفنا puis nous nous rendîmes à المنارة après مهما أن كنقول كاين تناقض واخا الحال بارد كيلبس تيشيرت واخا القانون واضح ما كنحترموش واخا الحال سخون لابس مونطو ميم سي الفي تري شو il porte un manteau تناقض واخا السفر كان كذا وكذا حنا كنا كذا وكذا ميم سي لو فواياج ايتي كيفاش كان السفر ماشي شي واحد ماشي من العيون ماشي حتى لكازا متعب ويا غير متعب سي ان فواياج فاتيغون كاينه طريقتين باش كنكتب فاتيغون اما او ان تي بيان فقط ان تي دابا اوجوردي كنكتبوا ان تي نو زيتيون كيف كنا واخا الفرح واخا السفر كان قلنا صعيب كنا فرحانين ولا
nous étions heureux comme des poissons dans l'eau. كنا فرحانين بحال الأسماك في الماء. Nous étions heureux comme des princes, comme des rois, كأمراء كملوك. Nous étions au 7e ciel. Nous étions aux anges, كنا في السماء السابعة. Car on passa des moments. دوزنا أوقات تنسى ولا تنسى؟ inoubliable, oubliable تنسى، inoubliable لا تنسى. Donc منقوشة في الذاكرة. Gravé dans la mémoire. Il reste gravé dans nos mémoires. Après une semaine, nos primes, je n'ai pas essayé de نقل شي باش نرجعوا للدار. L'auto car bien le car. L'auto car. نمشيو للدوزيام exercice. Deuxième exercice, شكون كيسبق؟ واش الوصول عاد الانطلاق عاد التحضيرات عاد وي. دونك اول حاجه كنديروا تحضيرات. اش درتي قبل ما تسافر؟ فقتي بكري، مشيتي للحمام، شريتي، درتي داكشي في الساكادو، عمرتي ليسونس. وي تسابيل دي بريباراتيف. بحال الزواج مثلا قبل ما العرس بريباراتيف، كنحضروا الحلوى، كنديروا كذا، كنمشيو للحمام، كنناقشوا بريباراتيف. بعد ذلك كيجي الانطلاق، كيجي الديبار. من بعد الانطلاق اش كيجي الوصول او الرجوع؟ كيجي الوصول، كتوصل. بعد الوصول كدير بعض الانشطه، كتلعب كذا، عاد كيرجع خاصك ترجع للدار. retour à la maison. préparer partir arriver retourner. هذا الاكزرسيس اللي شويه ديفيسيل. نعطيكم بعض اكزومبل مباشره. يعني درت واحد الخرجه، سافرت واحد النهار، غادي نعاود باختصار شويه ونعطيكم ليكزومبل. انا عطيتكم اكزومبل ديال الخرجه اون سورتي على بلاج. نقراو النص من بعد غنجبدوا لي مويان بور كاركتيريزي، وسائل الوصف. Un jour de la saison du soleil, je décidai d'aller avec mon ami Walid à la plage pour fuir la chaleur torride de l'été. Une fois arrivés, nous trouvâmes un bel endroit pour nous y installer. La mer était calme et tout le monde nageait. Nous fîmes un tas d'activités comme le jeu aux raquettes, la course et la natation. On n'oubliait pas de prendre des photos comme souvenir. Vers 19h, nous ramassâmes nos bagages et retournâmes à la maison heureux comme deux poissons dans l'eau. En arabe, un jour de la saison du soleil, ذات يوم من فصل الشمس يعني صيف. Je décidai, قررت passé simple, d'aller avec mon ami Walid, أن أذهب مع صديقي وليد à la plage إلى الشاطئ pour fuir la chaleur torride de l'été. لكي نهرب لنفر من الحرارة القاسية للصيف. Une fois arrivé, بمجرد وصولنا, nous trouvâmes un bel endroit pour nous y installer. وجدنا مكانا جيدا لنستقر فيه باش نبنوا فيه الخيمة أو pour planter le parasol. هدف. La mer était calme. هنا كندير الوصف. كان البحر هادئا. Et tout le monde nageait. والكل كان يسبح. Imparfait. Descriptif. Imparfait. Descriptif. Narratif. Oui. Nous fîmes un tas d'activités. أنا وصاحبي. Le verbe faire passé. قمنا بعدة أنشطة. Un tas d'activités. Beaucoup d'activités. Plusieurs activités. Bien. Comme مثل ماذا؟ Le jeu aux raquettes. اللعب بالمضارب. Jeu aux raquettes. La course. السباق على الرمل ذهبي صابل دار. Et la natation والسباحة. ولم ننسى أو n'oubliez pas. هذا أو كتعوض أنا وصاحبي. Indéfini. أو n'oubliez pas de prendre des photos. أخذ صور كتبقى بحال تذاكر. تذاكر وي. ذكريات عفوا ماشي تذاكر. ذكريات comme souvenir. هذه مقارنة comparaison وسيلة وصف. فوتو كذكريات. فوتو comme souvenir. bavard comme une pipe. Vers 19h هذه العودة، هذا الانطلاق، هذو الأنشطة. وصول انطلاق دالي اكتيفيتي. هنا الغوتور نحو يعني 19 ديال العشية. نغامسام جمعنا، أنا كنسرد نغامسام نو باجاج أمتعتنا. يغوتورنام وعدنا باسي سامبل à la maison. فرحين heureux comme deux poissons dans l'eau. فرحين كسمكتين في الماء. دونك الحوته ملي كتكون في الماء كتكون فرحانه ناشطه. اون فوا كتخرجها من الماء كتولي حزينه كتموت. il meurt. دابا غنشوفوا لي كاركتيريزون. ان جور هذا الاسم جور ديالاش يوم ماذا؟ هذا كامل دو لا سيزون دو لا بلوي
est-ce que c'est une relative complément de nom بadjectif هذا c'est un complément de nom يكمل لنا jour هذا حرف جر je décide d'aller attention هذا ماشي complément de nom je décide de فعل يكمل الفعل complément d'objet direct avec mon ami avec mon ami راه ماشي complément du nom هذا مفعول معه aller avec qui يكمل le verbe aller وليد à la plage إلا عطيتك مثلا cette ville à la plage belle attire beaucoup de touristes cette ville à la plage يعني مدينة ذات الشاطئ لا هذا راه complément de lieu يكمل verbe aller où aller à la plage pour fuir la chaleur هذا الهدف يكمل le verbe aller تغيد adjectif الحرارة القاسية ديال الصيف هذا ديال الصيف سي كوا سي ان CDN يكمل لنا الحرارة une fois arrivé nous trouvons un bel endroit مكان جيد هذا adjectif épithète هذا le nom pour nous y installer هذا الهدف ديال nous trouvons la mer était calme كان البحر هادئا la mer هو le nom calme l'adjectif attribut علاش لأن عندك le verbe être et tout le monde nageait nous fîmes un tas d'activités un tas de quoi مجموعة ماذا un tas d'activités هذا c'est un complément de nom un tas d'activités un tas d'exercices un tas de problèmes comme هذه كاملة comme les jeux raquettes تشبيه jeu quel jeu le jeu aux raquettes لعب المضارب هذا le nom هذا le CDN complément de nom la course et la natation on n'oublie pas de prendre des photos comme souvenir هذا comme souvenir c'est une comparaison كتوصف لنا كتكاركتيريزينا لي فوتو علاش خدينا الفوتو comme vers 19h nous ramassons nos bagages et retournons à la maison فرحانين كيف دخلنا فرحانين هذا complément de manière bien attribut nous retournons heureux كيف نحن فرحين كسمكتين في الماء هذا comme de poissons dans l'eau c'est une comparaison كتوصف لنا حالة الفرح يعني كتوصف السنتيمون ديالنا. الى هنا كينتهي الفيديو، نتمنى انكم تكونوا استفدتوا. الى اللقاء في فيديو جديد ان شاء الله.